عليكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. يوم جديد، فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غندير معكم واحد الكيكه ديال التفاح شويه ديفيرون على التفاح اللي كندير. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى ال بيته الطيبين الطاهرين الى يوم الدين. بسم الله. عندي هنايا 3 ديال البيضات، كاس ياغورت عادي ماشي طبيعي حلو، كاس زيت، 2 كيسان ديال الدقيق، عندي كاس ديال سنيده، هنا عندي فاني، خماره، ساشيه ديال الزهر، عندي مليح. بغيتو ديروا حامض ديروا، ما بغيتوش عندي اللوز كومكاسي للتزيين، والتفاح انا راه منقياه وديراه ديراه باش دير عليه الحامض باش يكون ليا موجود. ان شاء الله غادي نبداو. غادي ندير في خلاطه تخلطوا عليا الامور ما ديرش عليا 3 البيضات وكاس ديال سنيده. غندير مليحه، ضروري مليحه باش تجينا بنينه ولذيذه وسنيده، وفانيا والزا زهر وخميره. ما غنديرهمش دابا. وغادي ندير داك كاس ديال الياغورت، وغندير حتى الزيت، ندير كلشي بخطره. غادي نطحنهم. ملي غنطحنهم غادي نرجع معكم. ها هو طحنتو، دابا غادي نديرو هنا، غادي نخويه هنا. دائما لا للضياع، هذاك فيلم ديال سنوات الضياع، حنايا لا للضياع نضحكوا شويه ضروري ما تخليو والو، حرام شي حاجه تبقى فوالا صافي. دابا غادي نخلط. دابا غادي نبدا نزيد في الدقيق. عندي هنايا قلنا جوج ديال الكيسان، غنزيدهم بشويه بشويه، وندير معاهم ديك الخماره. سهله، هي عمليه دغيا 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 دغيا. شتي تيجيو عندكم كاع الضياف بغيتو ديروها، بقاو تهضروا معاهم شويه، واحد يبرك معاه يجمع معاهم، واحد ينوض يقضي الغرض. دغيا دغيا كتوجد. ونخلط. مفيهاش حتى دقيق بزاف، غير 2 كيسان، يقدروا يدخلوا يقدروا ما يدخلوش. دابا غنزيد ديك الزهر، وبغيتو ديروا الحامض هكا ديال الحامض نديروها، ما بغيتوش ما ديروهاش. بان هاد جوج ما نديرهمش كاملين. صافي، هاي هذا هو الجهد اللي بغيت انا. ها هو دابا 2 كيسان وبقى منهم دابا شي معلقه ولا معلقه ونص ديال الطحين اللي بقات. صافي دابا غنخليو. غنجيب المول ديالي، غندير فيه بابي كويسون، غنبدا نخوي ونستفق منه التفاح. دابا انا صوبت الطاوه باش غنديرها. انا كنديرها هنا، هاد القياس كيهز ليا هاد المقدار هذا. غادي نصبها كامل هنايا. يلا كتجي هي هذيك، ما كتجيش غليظه وكتجي جوست ما كتجيش عاليه وكتجيش مدقصه مفشفشه نديرها غليظه بزاف. هذه كتجي هي هذيك. كاع البنات والعيالات عندهم هاد المول، ما كاينش شي دار ما فيهاش هاد المول هذا الصغير ديال البران الصغير، ماشي ديال البران الكبير. هذا ديال البران الاول اللي كان عندي. صافي دابا غادي نبدا نستف التفاح. دابا غنبدا نستف التفاح ديالي وغادي نميلو، غنديرو ميل بحال هكايا، وغنخلي واحد ليسباس ما بين كل وحده ووحده. فوالا. ملي استفت التفاح غادي ندير اللوز كومكاسي، كاوكاو كومكاسي اللي بغيتو، ماشي مشكل. ونمشي بها بحال هكا
حتى نكمل هاد الجبيبينيه اللي عندي كامله. حتى ملي غطيب غتطلع والتفاح غادي يتبلاصا، غتجي خطيره، لا مذاق ولا منظر ولا صراحه. ماشي كنشكرها لكم، مي الحاجه اللي كنعطيها لكم راها ولا ستيس الاخرى هي اللي خطيره خطيره خطيره، وكتجيبها بنينه ولذيذه. كتشدوا الحامض كتعصروه، ديروا فيه 2 معالق على حساب هذا القياس، تقريبا هنا شي 4 المعالق ولا 5 المعالق ديال هذا ديال الحامض معصر. كديروا فيه 2 معالق ديال سنيده، كيولي بحال داك بحال السيرو. كتشدوه وكديروه من الفوق بحال هكا بحال هكا على التفاح كامل. كتهزو معكم ديك سنيده، فوالا بحال هكا. كديروه من هنا، يلا كديروا على التفاح كله. سيره كتجي يا سلام يا سلام. غير تخيلوا معايا هاد المقادير كامله، وهاد التفاح وهاد الشيء وهاد الحامض. دابا غادي ندخلها طيب. غير تبان ليا تحمرات، ما عنديش قياس ديال هادي، مي انا مشعله الفران فوق وتحت. غادي ندخلها طيب، راه غير كطيب ها هي الكيكه ديالنا حنا خرجناها بريوش اونفا ماشي كيكه. دابا غادي ندهنها بالكونفيتور. نتوما كلشي ساهل التفاح. شتي كيفاش كيجي التفاح، ما تيبقاش يبان يطلع عليه ديك العجينه. غير خماره وحده ما فيها حتى شي. وصدقوني راه كتجي غزاله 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 بزاف، بحالكم الغزالات كلكم. فوالا اي كونفيتير عندكم ديروا لاباج ديروا. انا عندي لاباج مبغيتش نديرو، قلت غندير غير كونفيتور. غادي يزيد حتى ديك البنه ديال الكونفيتير كتعطي واحد صافي. وغادي نهزها من هنا. فوالا ديروا البابي باش ما تلصقش لكم في الطاوه، خاطر كنتو تديو بالطاوه ديالكم. انا حيت غدا عند عمتي نشوفها عيانه شويه، قلت نديها معايا. دابا غير تبرد ليا، غنحيد هذا البابي هذا. راه كتجي زوينه. شوفوا فوالا الان كيفاش كتجي ملي كطيب. كيجي مفشفشه بزاف وزوينه ورقيقه، يعني ما غليظه ما والو. دابا نقطع هذا البابي كله غنحيدو، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، وكنتمنى يروح لكم هذا الفيديو وينال الاستحسان ديالكم. وشكرا لكم كاملين، بارك الله فيكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. جينا عند عمتي، حنا غنديرو كاسكروط دابا. غنكمل معكم. ها هي البريوشه ديالنا. وحلات فوالا نقسم معكم واحد الطريف. نقسم معكم واحد الطريف باش تشوفوها. فوالا هانتوما شوف كيف كتجي مفشفشه وزوينه ولذيذه. جربوها ما تندموش عليها. وبصحتكم نتوما كاسكروط ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله.